من الجمهور الكريم ومن جمهور التاسعة مساء، ونشكرك مرة اخرى. لا والله ما لا والله لا يا مقداد، والله لا، المواضيع مش لهذا ماتوا الشهداء باش نتحدثوا على الكمية على المباشر. نحن انا عائلتي باش يسبوني، عائلتي عائلتي باش يسبوني في الدار. لا لطفي قلت لك يزي، انا عائلتي باش يسبوني، عائلتي. لا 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 يا ودي لا تنسحب، لا تنسحب. اقعد فرج شوية في الجنان وبعد يا صديقي. والله يا ولدي يا اخي تعاركنا انا وياك يا صديقي، ارجوك لا تنسحب. برا وعاود تنسحب زاد لطفي معاه. تنسحب. هاي لطفي يزي عاد، لطفي يزي. لماذا ينسحب؟ انا بعض امور جدية، انا بعض امور جدية. اقعد يزي يزي، اقعد اقعد يزي. اخر باش ينسحب، ما فما حتى حد اخر باش ينسحب ويزي لطفي يزي. خلي يتكلم هو ما جاوبوش. كل التمنيات نتاعي بالتوفيق ليك في الفن نتاعك، اما اليوم تطيح قدر اللي عملته، تطيح قدر وما حتى شيء. شكرا ليك، علق لي على لا زاد مسحب. شكرا. ما عادش جايبك. ما عادش جايبك.